مرحبا يا حلوين، أنا اسمي كيكي. بدكم نتعلم ونتسلى سوا؟ يلا، تقدروا تقشروا بإيدكم؟ قشروا بإيدكم، قشروا. مرحبا مرحبا. تقدروا تقولوا مرحبا مرحبا. تقدروا تقولوا ماما ماما. يلا نغنيها ماما، يلا نزقفها ماما. بابا بابا، يلا نغنيها بابا. يلا نزقفها بابا بابا. وين ماما؟ وين ماما؟ بقوسة بقوسة بقوسة. وين أنا؟ أنا هون. تقدروا تقولوا حليب حليب حليب. قولوا حليب. أنا بدي حليب. تقدروا تقولوا ماي ماي ماي. أنا بدي ماي. تقدروا تعملوا هيك؟ هيك معناته لازم نكون هادين، لأنه البسة نايمة. يلا نعمل حالنا نايمين كمان. البسة فاقت، يلا فيقوا. مرحبا، أنا اسمي ندوش، واليوم معي عمو بطاطا. تقدروا تساعدوني نكمل وجه عمو بطاطا؟ يلا. عمو بطاطا بده عيون عيون. قشروا على عيونكم عيون. عمو بطاطا بده منخار منخار. عمو بطاطا بدو توم. أشرع تومكم توم. عمو بطاطا بدو إذن ليسمع إذن إذن. صار عنده إذنتين ليسمع عمو بطاطا.
شوفوا مين معي، رفيق. رفيق قولهم مرحبا. رفيق مستحي، مالي رفيق تكون مستحي؟ رفيق جوعان. رفيق معي تفاحة، تاكل تفاحة؟ افتح تمك. طيبة؟ بدك كمان؟ رفيق بدك كمان؟ رفيق قال لي شكرا. عفوا. شوفي جوا، بدكم نشوف؟ قولوا افتحي افتحي. في حصان، في حصان. الحصان كان جوا. شو بيعمل الحصان؟ ناي ناي. شو لون الحصان؟ بني. نحط الحصان جوا ونسكر. قولوا سكري. سكرته. يلا نغني. جوا برا، جوا برا، هون ولا هناك؟ وجوا برا، جوا برا، هون ولا هناك؟ جوا برا، جوا برا، هون ولا هناك؟ وجوا برا، جوا برا، هون ولا هناك؟ يلا نعد الحصان. واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعة، عشرة. افتحوا، سكروا. افتح، سكر. افتحي، سكري. يلا نغني. يلا. افتح ايدك، سكر ايدك، وارفع ايدك ونزل ايدك، والمس فوق كتفك كمان، وزقف مرتين تلات، واضرب على اجك تمام، وزقف بايدك. افتح ايدك، سكر ايدك، وارفع ايدك ونزل ايدك، والمس فوق كتفك كمان، وزقف مرتين تلات، واضرب على اجك تمام، وزقف بايدك. في اشي جوا، نشوف شو في. قولوا افتحي افتحي. في بطة، في بطة. البطة كانت جوا. شو بيعمل البطة؟ كواك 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 كواك. ما أحلاك يا بطة. نحط البطة جوا. يلا مع السلامة يا بطة. نسكر. قولوا سكري.
تقدروا تعملوا هيك؟ بيب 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 بيب. إذا بتعملوا هيك بيطلع لنا باص. بيب بيب باص. شو هذا؟ سيارة. السيارة عم تمشي بطيء بطيء بطيء. السيارة عم تمشي سريع سريع سريع. بس نقطع الشارع امسكي ايدي. شفتي السيارة شو مسرعة؟ عشان هيك لازم نوقف. حبيتوا؟ يلا نعيد. بس نقطع الشارع امسكي ايدي. شفتي السيارة شو مسرعة؟ عشان هيك لازم نوقف. وقف وقفي وقف ووقفي. شو هذا؟ طابة. بتقدروا تقولوا طابة؟ طابة. يلا رح ارمي الطابة. واحد اثنين ثلاثة. امسكت الطابة. انا امسكت الطابة. طابة فوق راسي. وقعت الطابة. بتقدروا تقولوا نعم نعم. بتقدروا تقولوا لا لا لا. كيكي أنا شوبان وبطني عم بيوجعني. طمطم خد نفس. شكلك جعان. بدك فراولة؟ لا لا أنا ما بحب الفراولة. بدك برتقان؟ لا لا أنا ما بحب البرتقان. بدك موز؟ نعم أنا بحب الموز. عادي فراولة؟ لا لا هاي مش فراولة، هادي موزة. هادي فراولة؟ نعم هادي فراولة. هادي موزة؟ لا هاي مش موزة، هادي برتقانة. هادي برتقانة؟ نعم هادي برتقانة. تقدروا تبعتوا لي بوسة؟ مواه مواه. ابعتوا لي بوسة. مواه. عطوني بوسة. مواه. تقدروا تقولوا أنا تعبانة؟ وأنا
تعبان. تقدروا تقولوا أنا تعبان؟ أنا تعبان. عطشانة. تقدروا تقولوا أنا عطشانة؟ وأنا عطشان. أنا عطشان. أنا جوعانة. وأنا جوعان. أنا جوعانة. أنا جوعانة. تقدروا تقولوا أنا جوعانة؟ تقدروا تقولوا أنا مبسوطة. وأنا مبسوط. أنا زعلانة. تقدروا تقولوا أنا زعلانة؟ أنا زعلان. أنا زعلان. حبيبي رفيق. Thank you.
نعسانة. تقدروا تقولوا أنا نعسانة؟ كيكي أنا أنا نعسان. تقدروا تقولوا أنا نعسان؟ نعسانة. قبل النوم لازم نتحمم، ولازم نفرشي سناننا، بعدين نقرأ قصة، نبوس ماما وبابا، ما ما وننام. يلا ننام. يلا نحكي قصة قبل النوم. هربت الشمس ورا الجبل، والقمر طلع بأحلى شكل، وأهل القرية حضروا حالهم للنوم، وسكروا دواوي بيوتهم للضو ينجوم. بس استنوا لحظة، اتطلعوا على بيت المزرعة، لسه في دواوي مضوعين، مع إنه الحيوانات المزرعة تعبانين. اتدفى عفا، قال الحصان، أنا تعبان. البس والكلب والفار تعبوا من طول نهار، قام أرفصوا وتمددوا على كومة الشتة وابوا وتنهدوا. الصيصان الصغار لحقوا أمهم على الإن ما يناموا مع بقية إخوتهم. كومة ريش نعسانين ونايمين حد بعض، ياي شو حلوين. الخروف الأبيض تحمس للنوم، حد خيو بده يخفى تحت هدوء الغيوم. الأرنب وأخوه الكانين من كتر النط تعبانين. البقرات خلصوا أكل الحشيش، صار لازم يناموا على كيس الخيش. جاهزين تناموا بالليل منيح؟ مو مو، قالت البقرة بدون ما تزيح. الكل نام هلأ كتير منيح، قادرين تسمعوا؟ بس استنوا لحظة، في حدا لسه صاحي. تعرفوا مين هذا؟ هذا انتو. يلا عالتخت، ما تنسوا تطفوا الضو وما تخافوا، لأنه القمر والنجوم مضوعين السما. تصبحوا على خير وناموا نوم الهنا.